الفيديو اليوم عن الأسعار الهدايا في التيك توك، كم سعر الواحد في الدولار الأمريكي. مرحبا فيكم في قناتي، رجعنا لكم فيديو جديد. قبل ما نبلش لا تنسوا الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس ليوصلكم كل شي جديد. خلونا نفرجيكم الهدايا الموجودة في التيك توك، يعني في البثوث المباشرة. بس تفتح بث مباشر بيصير الناس تدعمك بالهدايا، وهالهدايا بيتحولوا لمصاري. ومثل ما شايفين في عنا كتير هدايا هون، في الناس تبعتنا اياهن. اولا خلينا نبلش بالهدية، مثلا البطة. البطة كم سعرها؟ البطة سعرها 299، 299. كم يساوي بالدولار؟ كم يساوي؟ ندخل على الآلة الحاسبة ومنحط السعر البطة 299 عملة، يعني تقريبا 300 عملة. بنحط 300 عملة. إذا قلنا 200، كل 200 عملة دولار واحد، كل 200 عملة دولار واحد. بنحط 300 تقسيم 200، قد إيه بيعطينا؟ دولار ونص، بيعطينا 1.5، يعني دولار ونص، يعني البطة حقها دولار ونص. هلأ خلينا نجرب على المصباح السحري. المصباح السحري حقها 1000 عملة، 1000 عملة كم تساوي بالدولار؟ 1000 تقسيم 200، يعني 5 دولار، حقها 5 دولار. خلينا نجرب بعد هدية، خلينا نجرب الحوت. الحوت حقها 2150، 2150 تقسيم 200، قد ايه يعني حقها؟ حقها 10 دولار و75 سنت. خلينا نجرب بعد هدية من الهدايا الكبار. خلينا نجرب السيارة، حقها 29999، يعني تقريبا 30000 عملة، 30000 عملة. خلينا نشوف قد ايه بيساووا. 30000 تقسيم 200 يعني 150 دولار، 150 دولار. هلأ خلينا نجرب على أغلى هدية موجودة في التيك توك. عنا ال holiday universe، أغلى هدية موجودة في التيك توك. خلينا نجرب قد ايه حقها. 41999، يعني 42000 عملة، 42000 عملة. نقسمها على 200، يعني حقها أغلى هدية موجودة في التيك توك حقها 210 دولار، 210 دولار. وهون بيكون خلصنا الفيديو، إن شاء الله تكونوا استفدتوا من الفيديو. إذا عجبكم الفيديو لا تنسوا الضغط على اللايك والاشتراك بالقناة. مع السلامة.